بكم في محلات كنزي نيو هوم. معاكم خديجة من كنزي دالي ابراهيم. رانا متواجدين بولفار 11 ديسمبر، وتلقاو la localisation تاعنا في Google Maps باسم كنزي Alger. ومعاكم ريما من كنزي بليده. على بالي طولنا عليكم الغيبة، mais جبنا لكم غير جديد et plein de bonnes affaires. كيما عودناكم toujours la disponibilité و le choix خير ربي. رايحين ندوها ب les fours كيما في la marque Bosch، راهم disponibles كاع les séries. و la surprise راهي في le four Bosch série 6 اللي راهو ب très bon prix، prix imbattable 10 ملايين و990. وراهي كاينه كامل la gamme série 8 en inox، en noir، ب les rails télescopiques، ب les 102، كاين même le modèle à la vapeur. فيما يخص الغاز disponible في ال rosière وفي القلام. عندنا في الغاز غاز électrique ventilé avec afficheur، وكاين même لي فيهم les rails télescopiques. نروحو les plaques اللي راهم متواجدين في مختلف الماركات، منها بوش، قلام، Rosière، سماك et Whirlpool، في مختلف المقاييس ايضا، في 30، في 60، في 70، في 75 وفي 90 سنتيمتر. Disponible en inox, en verre trempé, en vitrocéramique ou même l'induction. بلا ما نساو les housses راهم متواجدين en plusieurs modèles، وكاينين même في encastrable وفي télescopique. واللي تسالنا على lave-linge راهم دخلوا plusieurs marques في LG، في ال Rosière وفي البوش، وكاين même اللي فيها séchage. اما les réfrigérateurs راهم متواجدين en plusieurs dimensions وفي كاع les catégories، في ال combiné deux portes، في l'encastrable و même في ال side by side. ونختموها بمحبوبة الجماهير lave-vaisselle اللي راهي ب très bon prix، disponible في LG، Whirlpool والبوش في 2 3 paniers. ريما نسيتي باش تقولي لهم باللي كاين في ال pose libre اللي يتحطوا هكا كيما راهم، وفي l'encastrable اللي حاب يدير لهم الباب هكا باش تجي assortie مع كوزينتو. وكاش استفسار تقدروا تتصلوا بنا في رقم الهاتف 06 59 12 97 21. واش مازال كاين خديجة؟ وتلقاونا تاني في les réseaux sociaux تاعنا على اسم كنزي بليده. هكا ماريا غير نقول لكم مرحبا بكم.